الأشخاص ذوي الذكاء العاطفي المرتفع يكسبون 29 ألف دولار سنويا أكثر من الأشخاص ذوي الذكاء العاطفي المنخفض. ما يهم حقا للنجاح والشخصية والسعادة والإنجازات مدى الحياة هو مجموعة محددة من المهارات العاطفية، وليس فقط القدرات المعرفية البحتة التي يتم قياسها بواسطة اختبارات الذكاء التقليدية. فكيف تطور ذكائك العاطفي؟ مرحبا بكم، أنا مراد أبو علم الله، وهذا الفيديو الرابع ضمن سلسلة 100 شيء يحرص الناجحون على القيام بها. أنصحك بمتابعة هذه السلسلة التي ستساعدك كثيرا على النجاح في حياتك. سأخبرك عن أمرين مهمين جدا لتطوير ذكائك العاطفي، فلا تفوت مشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية. أولا، علينا أن نتعرف على أو نعرف الذكاء العاطفي. يقول الخبراء إن الذكاء العاطفي يعني القدرة على فهم واستخدام وإدارة عواطفك بطرق إيجابية لتخفيف التوتر والتواصل بشكل فعال والتعاطف مع الآخرين والتغلب على التحديات ونزع فتيل الصراع. بعبارات أبسط، الذكاء العاطفي هو القدرة على إدراك ومراقبة وتقييم العواطف في الذات وكذلك في الآخرين، واستخدام تلك المعلومات بشكل مناسب. الأمر هنا يتعلق بمهارة ناعمة تساعدك على فهم ما يجري لك في الوقت الحالي حتى تتمكن من اتخاذ خيارات واعية بشأن الطريقة التي تريد استخدام عواطفك بها. الأشخاص الذين لديهم المزيد من الذكاء العاطفي أكثر صحة وأكثر سعادة وأكثر فاعلية في الحياة. ليس هذا وحسب. أتدري لماذا الذكاء العاطفي أمر مهم؟ دعني أخبرك. إنه مؤشر مهم جدا على النجاح الوظيفي، حتى أنه يعد أفضل من السيرة الذاتية المثيرة للإعجاب أو درجة الذكاء العالية. فقد يتم توظيف أحدهم بسبب مواهب تقنية، لكنه على الأغلب سيتم طرده إذا كان يفتقر إلى الذكاء العاطفي، وهذا بناء على مجموعة من الإحصائيات. إحداها تشير إلى أن 59% من أرباب العمل لن يقوموا بتوظيف شخص ما لديه معدل ذكاء مرتفع لكن ذكاء عاطفي منخفض. كذلك هناك دراسة أخرى تتبعت 80 عالما على مدار 40 عاما، ووجدت أن القدرات الاجتماعية والعاطفية كانت أكثر أهمية ب4 مرات تصوروا من معدل الذكاء في تحديد النجاح المهني والمكانة. يمثل الذكاء العاطفي نحو 90% مما يدفع الناس إلى أعلى السلم عندما يتشابه معدل الذكاء والمهارات الفنية تقريبا، وذلك حسب هارفارد بيزنس ريفيو. إذا كنت مهتما بمن يكسبون المال فخذ هذه. الأشخاص ذوي الذكاء العاطفي المرتفع يكسبون 29 ألف دولار سنويا أكثر من الأشخاص ذوي الذكاء العاطفي المنخفض. كذلك زيادة نقطة واحدة على سلم الذكاء العاطفي تضيف 1300 دولار إلى راتبك. الأشخاص الذين لديهم مستوى منخفض من الذكاء العاطفي يمكن أن يكونوا ناجحين، لكنهم قد يكونوا أكثر نجاحا إذا كان لديهم مستوى أعلى من الذكاء العاطفي. هل سبق لك أن شعرت بالذنب بسبب رد فعل دون تفكير أو غضب بسرعة كبيرة أو تصرف بغيرة أو بسبب سهولة استفزازك؟ قد يؤدي فقدان السيطرة على مشاعرك إلى الإضرار بفرصك في عيش حياة ناجحة. يمكن أن يشكل بسهولة الفرق بين النجاح والفشل. توجد أمثلة كثيرة على ضعف الذكاء العاطفي في كل مكان حولنا. مثلا، أشخاص يتجادلون في الحافلة، آباء يصرخون على أطفالهم في الشارع، أو شخص يقدم استقالته تحت تأثير نوبة غضب. الذكاء العاطفي عنصر أساسي لحياة متوازنة ومتكاملة. إنه الأساس لتكون شريكا وأبا وزميل عمل ناجح. يتم تدمير المهن الناجحة والزيجات والأسر والشراكات التجارية بسبب لحظات الجنون العاطفي. لضمان حياة ناجحة عليك تجنب جعل الآخرين حزينين أو غير سعداء
أو حتى خائفين. للقيام بذلك عليك أن تتعلم إبقاء مشاعرك تحت السيطرة. إذا كنت بحاجة إلى الانزعاج أو الغضب من شخص ما، فافعل ذلك بطريقة واعية للغاية حتى لا تفقد السيطرة أو تتصرف دون تفكير. لا يمكنك أن تمضي حياتك في الاعتذار عن فقدان السيطرة على مشاعرك. أن تكون قادرا على وضع نفسك مكان الآخرين ورؤية الحياة من خلال عيون الأشخاص الآخرين هو علامة على ارتفاع معدل الذكاء العاطفي والتعاطف لديك. نادرا ما يفقد الأشخاص المتعاطفون للغاية ضبط النفس، مما يجعلهم أفضل استعدادا للتعامل مع ما ترميه عليهم الحياة. لكن هل يمكنني تحسين ذكائي العاطفي؟ الإجابة نعم. لتطوير ذكائك العاطفي عليك أن تقوم بأمرين اثنين. أولهما: توقف قبل أن تقوم بأي رد فعل. تجنب التصرف من خلال رد الفعل الفوري بطريقة قد تندم عليها لاحقا. يرتبط الأمر هنا بأن تكون صادقا مع نفسك بشأن ما تشعر به في تلك اللحظة، سواء كان ذلك غيرة أو ألما أو غضبا. في مثل هذه اللحظات خذ وقتا مستقطعا أو استراحة قصيرة قبل إصدار أي رد فعل لفظي أو غير لفظي. لا تتحدث لبضع ثوان، اجلس. إن كنت واقفا يكون الناس دائما أكثر هدوءا وأكثر اتزانا عند الجلوس. إذا كان من حولك يتوقعون منك أن تقول شيئا ما، فاشتري الوقت بقول فقط أعطني لحظة للتفكير في هذا الأمر. يدفعك التعب أو الإرهاق أو التوتر إلى رد الفعل العاطفي. هنا يصح الخبراء بالنوم وعدم الرد حتى اليوم التالي. إذا كنت بحاجة إلى كتابة رسالة بريد إلكتروني صعبة لشخص ما، يفضل دائما الانتظار لمدة 24 ساعة بعد قيامك بصياغة مسودة قبل إرسالها، وهذا يمنحك وقتا لإعادة قراءتها وإعادة التفكير فيها. الأمر الثاني الذي يجب أن تقوم به لزيادة ذكائك العاطفي هو أن تكون شديد التعاطف. التعرف على ما يشعر به الآخرون وما يحاولون توصيله هو مهارة رائعة يجب امتلاكها. يمتلك الرؤساء الأكثر تميزا هذه المهارة وهم محببون بسببها. التعاطف الحقيقي لا يتعلق بالانتظار لفهم شخص آخر، لكن الأمر هنا يتعلق بالسعي الاستباقي للقيام بذلك. يتطلب الأمر جهدا لمنح شخص آخر وقتك واهتمامك الكاملين لسؤال الآخرين عن شعورهم وما إذا كانوا يتأقلمون بشكل جيد مع أوضاعهم في الحياة. لا تتغاضى عن الأشخاص المقربين منك. تجنب الانشغال الشديد عن الجلوس والتحدث مع أطفالك وشركائك وزملائك. تذكر دائما أن الحياة هي 10% مما يحدث لك و90% كيف تتفاعل مع ذلك. إذا أعجبك الفيديو سجل إعجابك، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد. دمتم سالمين، والسلام عليكم.